تعرف ايه عن نظام الطبقات الهندوسي في الهند؟ في المعتقد الهندوسي في اكثر من اله بيعبدوه، على رأسهم واحد اسمه براهما واتنين كمان شيفا وفيشنو، بس براهما يعتبر كبيرهم لان الهندوس بيعتقدوا ان براهما هو اللي صنع البشر والعياذ بالله، بس صنعهم طبقات هرمية، ناس فوق وناس تحت، وقسم البشر لأربع طبقات. الطبقة الأولى أو الطبقة العليا اسمها البراهما، ودول الكهنة ورجال الدين، ودول يا سيدي اتصنعوا من رأس إلههم براهما، من الرأس. أما الطبقة التانية اللي بعدها اسمها كاشاتريا، ودول الحكام والوزراء والجيش، ودول اتصنعوا من دراع براهما. بعدها الطبقة التالتة واللي اسمها فاشيا، ودول الحرفيين والتجار، واتصنعوا من فخاد براهما. طبعا مش هشاور لك على فخادي. اما الطبقة اللي في اخر الهرم اسمها الشودرة، ودول الخدم، واتصنعوا من وش رجل براهما، من وش الرجل. الفكرة ان كل طبقة بتستحقر الطبقة اللي بعدها او الطبقة اللي تحتها، وبيحصل تميز طبقي في الوظائف والحياة، وفي كمان منع اختلاط بين الطبقات دي. الهندوسي هناك عنده فرصة ان هو يترقى لطبقة اعلى بطريقة سهلة وبسيطة جدا، انه يموت ويحصل تناسخ ارواح وروحه ترجع تاني في شخص في طبقة اعلى. هو كده لازم يموت وروحك بقى تبقى ترجع لشخص تاني في طبقة اعلى. في بقى طبقة خامسة تحت الهرم الطبقي اسمها الدليت، ودول يا سيدي منبوذين وتعتبر طبقة غير مصنفة من كتر ما بيستحقروهم، وعددهم فوق ال 250 مليون شخص. طيب يا فتح، هم منبوذين ليه يعني؟ لانهم معتقدين ان افراد الطبقة دي ماتوا قبل كده وهم بيعملوا حاجة غلط، فأرواحهم رجعت تاني في طبقة أدنى عشان يتعاقبوا في الدنيا ويشتغلوا في المهن الدونية، يعني تنظيف حمام ويجمع القمامة وهكذا. ممنوع ان هم يختلطوا بأي طبقة أو حتى يتجوزوا من طبقة تانية. ممنوع أي طبقة تانية تاكل من إيديهم لأن إيديهم مدنسة. لو مثلا أي شخص من طبقة عليا قتل شخص منهم أو خطف بنت منهم وعمل معاها أي حاجة غلط، فهناك محدش هيقدر يحاسبه أو حتى يتسجن يوم واحد. يعني الهندوس هناك مش طايقين بعض ومقسمين، فتخيل كده بيعاملوا المختلف معاهم في الدين ازاي. وعشان اوضح لك، فهم بيعاملوا المسلمين على انهم دخيل وكلهم خونة من وجهة نظرهم. ده على كده بقى المسلمين هناك من وجهة نظر الهندوس مصنوعين من صفيحة براهما.